كل سنة وانتم طيبين. العيد الكبير على الأبواب، فقلت كده أقوم أعمل لحبايبي ومتابعيني صينية كده، صينية التوفير. عايزة أقولك أيوة صينية التوفير. عايزة أقولك فطار غدا عشاء تعمليها في العيد الكبير زي ما انا بقول لكم كده. معاها اكله التوفير، بصلتين مبشورين عليهم نص كيلو من اللحمه. يا جماعه اللحمه دي مستورده، حابه تجيبي لحمه بلدي هاتي. ما انا بقول لك اكله التوفير هنعملها. ربطه شبت وربطه كزبره خضراء قطعتهم كده. ومعانا بقى ايه البطل بتاعنا؟ كوبايتين من الرز المطحون. بص كوبايتين مج كده، حوالي على نص كيلو. طحنتهم بالشكل ده كده. والتوابل بتاعتنا بسيطه، التوابل العاديه بتاعتنا، ملح وكزبره وايه وفلفل اسود وقطعه توم كده صغيره كانت مهروسه عندي. هقلب بقى كل الخليط ده كده واروح ضرباه في الكبه زي ما انتم شايفين. هديله وش وبعدين هرجع تاني ادي وش تاني. لازم كفتة الرز تاخد كده وشين معانا. خلاص بالشكل ده كده هفضيها بقى كده في بوله بعد ما مفرومها، واقلبها كده تقلبتين. وبعد كده بعد ما اقلبها كمان هعجنها بايديا كويس. يلا بقى اعملوا لايك لتيتا عشان يوصل لكم كل جديد، وشجعوني كده عشان انزل لكم اكلات توفير للعيد الكبير. كل سنه وانتم طيبين. زي ما بقول لكم كده هقلبها والبس جلافز واروح بقى معجناها كده كويس، واسيبها حوالي عن ساعه على الرف في التلاجة لغايه بقى ما تتشمع كده مع بعضيها. وبعد كده نشتغل فيها على طول. عايزه اقول لكم اكله خطيره عملتها للولاد النهارده بالرز وبالعيش. تمشي معانا رز وتمشي معانا عيش. شايفين انتوا العجينه بتاعتها بقت عامله ازاي؟ بصوا اللحمه عامله ازاي بالشكل ده كده. هسيبها بقى على الرف في التلاجة. وتعالوا بينا بقى عايزه تعمليها صوابع كفته عاديه زي صوابع الكفته بتاعتنا بتاعه الرز العاديه، او تعمليها زي كده كفته داود باشا عشان تشدي بقى اي انتباه طفل كده عندك ويبقى عجباه الوصفه بالشكل ده. يا جماعه بصوا بقى صبعتها كده، انا عملتها كور زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. والحجم اللي انت حباه اعمليه. وشايفين باقي معايا كميه كمان قد ايه هشيلها في الفريزر وبعد كده استعملها. عملت الصاج الكبير ده كده هحط عليها كده معلقه زيت بسيطه زي ما انتوا شايفين كده. معلقه رشرشتها كده فوق الكفته. ومعايا قطعه ليا ضاني كده بالشكل ده. هقطعها كمان مكعبات صغيره بالشكل ده. عايزه اقول لك اللي هي الضاني بقى بتخلي معاكي طعم الكفته في حته تانية خالص، كأنك بقى قاعده كده بتشوي وهي كفته رز. بصوا بقى يا حبايبي قطعتها كده صغير. يلا بقى نحط الصاج بتاعنا ده كده على البوتاجاز. زي ما انتوا شايفين الصاج بتاعنا كبير، مولعه عينين انا قدام بعض كده وحاطه الصاج بتاعنا. زي ما انتوا شايفين كده بحاول بقى اهز الكفته. حابه تحمريها في شويه الزيت ده وش وظهر وتحمريها خالص زي الكفته العاديه بتاعتنا، حمريها. انا بس كده عايزه بس الظهر يتشمع بس وخلاص، علشان ما تلزقش معايا وما تتهريش معايا. زي ما انتوا شايفين لسه انا ما فكتش معايا، لسه ماسكه معايا بالشكل ده. بصوا انا هقعد اهز فيها كده لغايه اما تطلع مع نفسها. بصوا بقى يا حبايبي بالشكل ده كده. خلاص هي كده اتشمعت معانا. هروح نازله عليها بكوبايه ميه. خلاص كوبايه الميه دي سوت معايا الكفته وقلبتها زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. حابه زي ما بقول لك تحمريها حمريها. انا بحبها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. وطعمها طلع معانا تحفه. خلاص كده 10 دقايق الميه بتاعتي اتشربت زي ما انتوا شايفين. هنزل بقى بقطعه اللي هي الضاني بالشكل ده كده. ماشيين مع بعض اهو خطوه خطوه. ما تنسوش طب لايك ومتابعه عشان يوصلكوا كل جديد. وملح بقى وفلفل اسود وشويه كزبره. ومعايا كمان كيس كده من الصلصه زي ما انتوا شايفين. هنفضيه كده على الكفته بتاعتنا ونقلبها زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده. معايا بقى بصلتين مقطعاهم جوانح، ومعايا فلفل الوان احمر واخضر واصفر كمان مقطعاهم زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. بشوح الكفته بتاعتي مع اللي هي الضاني ومع الصلصه. عايزه اقول لكم كده دخلت في السوا، استوت معايا الكفته وبقت تحفه. يلا بينا بقى نجيب البصل بتاعنا والثوم والفلفل ونشتغل بقى كأنها بقى شاورما يا جماعه. عايزه اقول لكم شاورما. كفته بتاعتنا تحفه، واللي هي الضاني مخليه طعمها تحفه. واكلات توفير وتنفع معانا للعيد. عايزه اقول لكم ده ايد واحد من الولاد كان بيخطف في الكفته وانا شغاله. بصوا بقى حبايبي بالشكل ده كده. هقلب بقى. كنت انا مقطعه طماطم وبصل وفلفل الوان وحطيتهم ما بانش كده من كتر ما هم عمالين ينتشوا مني. بصوا بالشكل ده كده. عملت صينيه كبيره تنفع معاكي عشاء غدا فطار. كل سنه وانتم طيبين وعيد اضحى مبارك عليكم. ولو حابين بقى اعمل لكم وصفات حلوه وتوفير للعيد الكبير شجعوني بقى بلايك عشان يوصل للجميع. واشوفكم على خير وكل سنه وانتم طيبين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.